يوم الأربعاء من الأسبوع الخامس من الخماسين المقدسة. الفرح بالرب. فلأفرح بالرب لأنه خلاصي ورجائي. املأني حبا لك ولإخوتي فأفرح بالحب. املأني من مجد صورتك فأبتهج بحلولك في نعمتك. تطرد الخطية من داخلي فأفرح بالحياة الجديدة. املأني وأشبعني من مائدتك فأفرح بسر حبك. اجعل في قلبا جديدا مملوءا فرحا وحبا وتهليلا. أحمل صليبك وأتبعك فرحا بالمجد المعد لي. ربي يسوع أسكرني بحبك فأفرح وأتهلل بك يا محب البشر.